بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأفاضل، في هذه الليلة بمشيئة الله عز وجل سيكون حديثنا عن موضوع مهم مذكور في كتاب الله عز وجل في أكثر من موضع، وأشار إليه النبي صلى الله عليه وسلم، وجمع أهل العلم كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم وكلام سلف هذه الأمة فيما يتعلق به، وما هذا إلا لأهميته وحسن المذاكرة به ولزوم أن يذكر المسلم أخاه إليه وينبهه إلى مراعاته والاهتمام به. أيها الإخوة الأكارم، حديثنا في هذه الليلة بمشيئة الله عز وجل حديث عن حسن الظن بالله عز وجل. ما رزق العبد أمرا في الدنيا هو أعظم من أن يكون قلبه مليئا بالله عز وجل إيمانا ومحبة وحسن ظن به سبحانه وتعالى، إذ حسن الظن به سبحانه من الإيمان به، وهو من أفعال القلوب التي تكون تابعة للإيمان. ولذا فإن من ملئ قلبه إيمانا وحسن ظن بربه جل وعلا فإنه السعيد، وما ملئ قلب امرئ إيمانا إلا ولازمه حسن الظن بالله سبحانه وتعالى. وإذا رزق الله عبدا من عباده هذان الأمران المتلازمان، الإيمان به وحسن الظن به جل وعلا، فإنها النعمة التي لا يدانيها نعمة، كيف لا، وهي التي لا يؤتاها إلا مؤمن. جاء أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كان يقول: والله الذي لا إله غيره ما أعطي عبد مؤمن شيئا خيرا من حسن الظن بالله عز وجل، والذي لا إله غيره لا يحسن عبد بالله عز وجل الظن إلا أعطاه الله عز وجل ظنه، ذلك بأن الخير في يده سبحانه وتعالى. حسن الظن أيها الإخوة الأكارم هو علامة الإيمان، وهي فيصل يستطيع أن يفرق به المرء الإيمان من عدمه، ويقيس به كمال الإيمان من ضعفه. وقد ذكر الله عز وجل عن الكمل إيمانا، وذكر خبرهم ووصفهم بهذا الوصف العظيم، كما قال جل وعلا: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. فهؤلاء الأقوام الكمل في إيمانهم لما كمل حسن ظنهم بالله عز وجل زادهم إيمانا. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. فمن نعم الله عز وجل الإيمان وحسن الظن به، وضد ذلك بضده. فإن من علامة الشك والنفاق والرياء أن يكون المرء مسيئا الظن بربه وغير محسن به الظن جل وعلا.
وقد وصف الله أراذل القوم وهم المنافقون والمنافقات والمشركون والمشركات بهذا الأمر، أنهم مسيئين الظن به سبحانه، ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء، عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. نعم، إن اقتران هذا الوصف بهذا الاسم يدل على أن هذا الوصف من ألزم وأظهر صفاتهم، فإن اسم المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات قرن به وصف سوء ظنهم بربهم جل وعلا، فدل ذلك على أن هذا الوصف من أعظم ما يستحقون عليه العقوبة، وهو الذي لأجله جاءتهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. وقد بين الله عز وجل أن سبب سوء الظن به سبحانه إنما هو الشيطان، إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. وبين هؤلاء القوم وأولئك، بين الكمل من الناس والذين هم في أسفل جهنم من المنافقين والمشركين درجات، فإن الإيمان يزيد وينقص، يزيد بمعرفة الله وينقص بضعفها، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. ومما يزيد به الإيمان ويكمل حسن الظن به سبحانه وتعالى، فليس كل المؤمنين ظنهم بالله واحد، بل إن بعضهم لربما طرأ عليه من ضعف الإيمان سببا لضعف كمال حسن ظنه بالله عز وجل.